بونجور مي زيليف. دونك الفيديو اللي غنخدم معكم اليوم، انا لي كومونتير كاملين كنلقاكم طالبينو فيه. اي كومونتير كنلقاه يعني في اي فيديو كنلقاه. المهم شي بزاف ديال التلاميذ كيقولوا بغينا فيديو على كورونا. ما عرفتش نتوما يعني ظنيتوا ان يقدر يتحط لكم هذا الامتحان هذا بما ان لا نوفيل يعني عباره عن حكي. يقول لك عاود لي على الايام ديالك كيفاش دوزتيها في الحجر الصحي، شنو هما لي زاكتيفيتي اللي كدير، شنو هو الاحساس ديالك. ممكن نتوما فكرتوا في الطريقه هذه مزيانه، ممكن يتحط بما انه حكي. وحتى لا تحط راه ما يتحطش في الجهات كاملين، يعني انت وزهرك كاينه شي جهه تهضر هذا الموضوع، جهه اخرى ما يمكنش الجهات كلهم يديروا سوجي واحد. والى جهات كاملين داروا سوجي واحد راه يتسمى وطني. ولكن انا حاسه بقدر شي وحدين كل جهه تهضر عليه بطريقه اخرى. المهم ما علينا. انا السوجي هذا كنت عطلت فيه باش نوجد الجمل بزاف. كنت غادا نخدم غير على حسب شنو انا درت في كورونا، يعني من الافكار ديالي انا وليت قلت نعطيكم جمل بزاف، حيت بعض التلاميذ بانوا لي في لي كومونتير كتبقاو تهضروا مع بعضياتكم، يعني كتعرفوا بعضياتكم، يعني اغلبيه شي وحدين من قسم واحد، يعني من مؤسسه وحده. مثلا في حاله ما لا تحط شي سوجي ما يمكنش تكتبوا بحال بحال. يعني راه يعني واخا انت حافظو بوحدك ولا اخر حافظو بوحدو، ولكن غيكون عندكم نظام جهوي مصحح واحد. يعني يقدر يحسبوا لكم يعني غش، تعتبر انها حاله غش وشي ما دارنا. يعني انا تعطلت في هذا الفيديو هذا، كنت كنفكر يعني كنوجد الجمل اللي غادا نعطيكم، وعطيت انا بزاف ديال الجمل. يعني شنو درنا في كورونا، انا غادا نقرا لكم السوجي ليه، ودرت واحد السوجي اللي ممكن يتحط مثلا بحالو، وشنو هما الاسئله اللي ممكن يتحطوا لكم في الامتحان الجهوي عندها علاقه بكورونا. دونك انا عطيتكم هاد لي سوجي هذا. وبالنسبه بالنسبه للجمل اللي غتلقاو كما تندير ديما، كنعطي بزاف ديال الجمل من المقدمه والعرض والخاتمه، وغنجي حتى الاخر ونجمعهم على طريقتي انا. يعني انا اول نهار شنو دارت وشنو درت. وانتم ماشي ضروري تنقلوا هذيك البرودكسيون اللي غتكون عندي انا كامله مجموعه. كل واحد داك الساعه نعطيت جميع الجمل وجميع شنو ممكن تكون درتي كاع في كورونا، يعني بالنسبه للصغار ولا الكبار ولا اللي كان كيقرا ولا اللي كان عاكي يتفلى. المهم انا عطيت الجمل كاملين. وانت ملي نجمعوا لك انا سوجي نعطي لك مجموع، عاد تشوفي الطريقه كيفاش جمعتو، تاخذ جمل ديالك انت اللي بصح درتيهم وتخدمهم. داكشي علاش انا تعطلت في هذا الفيديو. يعني المهم الجمل مخلطه تلقاو ما بين قرايه وما بين يعني اي حاجه، ما بين اللعب. وقبل ما نبدا حتى في الاخر عاد تلقاو مصطلحات عطيهم على كورونا، يعني كلمات بوحدهم تقدروا تحتاجوهم. دونك السوجي الاول نقراه لكم نشرحوا مثلا كيفاش يتحط لكم في الامتحان. Vous savez que le confinement، يعني عارفين ان الكونفينمون est une mesure préventive، يعني واحد الاجراءات اللي كانوا كيديروهم، يعني كنقصدوا الاجراءات يعني التدابير الوقائيه. et à cause de cette pandémie، يعني بهذا الوباء tout le monde s'est renfermé à la maison، يعني كل شيء تسد عليه في لا ميزون. كيعطيك بحال البديه. دابا السؤال راكونت اون كيلكو لين، يعني احتمال الطريقه اللي يعطيوكم بها خصكم تعقلوا على السؤال. بعد نبقى نخدم معكم فيديوهات نشرح لكم يعني الاسئله ديجا انا دايره نشرح الاسئله، نشرح داك السؤال 6 راني ما ناسياش بزاف كيقولوا ليا، ولكن غير انا راه يلاه كنقاد لكم. راكونت اون كيلكو لين، اما كيحدد لك شحال من سطر 12 10 ولا كيقول لك كالكولين، يعني انت تكتب اللي بغيتي. كومون tu as appris que tu devais، كيفاش سقتي الخبر يعني كيفاش خديتي المعلومه. tu as appris que tu devais étudier، انك غادي تقرا à distance، يعني tu dois étudier يعني خصك تقرا à distance. كيفاش جاتك هذه المعلومه، يعني هادو هما الجمل اللي انا غادي نكتبهم لكم. غادا يعني انت ملي كيعطيوكم هاد الاسئله هادو، يعني النص ديالك خصك تبقى تجاوب فيه على هاد الاسئله. واحد النهار شنو كيفاش احساسي كيفاش كان، كندير تلقيت الخبر بهذا، يعني كتعطي لي سونتيمون. انت ملي كتبقى تعاود كتكون كتعاود وانت او ميم طون راه كتجاوب على هاد لي كيسيون. كومون avez-vous comment avez-vous pu vous adapter à ce confinement، يعني comment avez-vous pu vous adapter à ce confinement، يعني كيفاش تادابتي، يعني كيفاش تمشيتي مع هذا الكونفينمون، عشتي معاه شنو درتي. vous faites quoi pendant le confinement، يعني سؤال واحد غيسولوكم هما ولا جوج، انا غير عطيت زعما الاحتمالات شنو ممكن يسولوا. Quelles sont les activités que vous avez fait، شنو هما les activités الأنشطة que vous avez fait اللي كنتي كدير pendant le confinement، يعني في وقت الكونفينمون الحجر الصحي. وفي الاخر السؤال الاخر اللي كيعطيو ديما في اي امتحان يعني في اي انشاء، décrivez les sentiments que vous avez éprouvé، ديما كيقول لك عطيني الاحساس ديالك. يعني اخر فيديو انا درتو لكم، يعني دابا الفيديو اللي حاطاه دابا هو ديال لي سونتيمون،
راه اللي ما شافوش يدخل يشوفوا باش تقدر تخدم هذا السوجي هذا. واي سوجي انت كدير لا ناراسيون، وراه الحكي شنو فيه في الحكي كتحكي وكتعاود حتى الاحساس ديالك. الاحساس راه داخل في لا ناراسيون. يعني انت شنو في هذا الحكي كله شنو غيكون؟ راه كتحكي على احساسك، كتحكي شنو درتي وحتى على الاحساس ديالك. يعني دابا هاد الجمل هادو اللي غادا نعطيكم نتوما ديروا تختاروا اللي بغيتو، وهذاك اللي اختاريتيه عاد تكتب معاه الاحساس المناسب. كان الصدمه، كان الخوف، كان القلق، كان الحزن، كان اي حاجه. الجمله اللي اختاريتيها، راه الفيديو اللي قبل دايره فيه الجمل ديال الاحساس، عاد تبقى تكتب جمله من اللي انا عطيتك زائد تزيد عليها جمله ديال لي سنتيمون حتى تقاد الموضوع. المهم في الاخر نعطيكم دابا الجمل، في الاخر نعطيكم نولي نجمع لكم داك الجمل على شكل موضوع وتشوفوا كيف ما كندير ديما. انتروداكسيون. انا بديت لكم دابا هاد الجمل اللي كنعطيكم. ما كيعجبنيش نكتب نيشان موضوع واجد، كنعطي الجمل باش كل واحد كتكون فرصه انك تزيد تفكر شويه وتقدر تاخذ من هنا ومن هنا، راه كتزيد تستافد. كتاخذ موضوع واجد وتنقلو راه ما تستافد منه والو. دونك هنا انتروداكسيون، مقدمه. اول حاجه ملي غنبغي نبدا الموضوع ديالي في المقدمه، ما عنديش نيشان وغنبقى نقول درت. انا هضرت انا شويه في البدايه، ندير واحد الدخله ونقولها الاجراءات اللي بديت كندير وعاد نعطي. المهم هادو راه اقتراحات، نتوما كيف ما كتشوفوا كنتيغي كل اقتراح بوحدو. يعني اللي يختار الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه ولا الرابعه، ومازال وحدين اخرين غنديرهم. المهم اللي عجباتك الدخله اللي عجباتك عاد تاخذها، تهز وحده وتسنى تزيد عليها الديفلوبمون. دونك نشرح الاولى. durant cette période، يعني اول حاجه تبدا بها تقول يعني في خلال هذه الفتره هذه بيريود ديال الكونفينمون الحجر الصحي، جافي انورميمون دو مال ا مورغانيزي. يعني ما كنتش كنعرف كاع مورغانيزي يعني نتنظم ولا ننظم وقتي. جو نو سافي با بار كيل ماتيير جالي كومونسي، ما كنتش عارف باين ماده غادي نبدا. يعني هذه بالنسبه للدخله ديال انك باغي كتهضر على القرايه. بالنسبه لي فيرب هنايا اغلبيه في لامبارفي على اساس انني داكشي كنت كنديرو المده ديال يعني الوقت عام تقريبا، هذا العام كامل ديال كورونا، وصرفت في لامبارفي لابيتود. يعني شي حاجه اللي هادشي اللي كنديرو راني كنديرو اليوم وكنعاودو غدا. يعني نفس الحاجه اللي غتقولها في هاد لا جورني ديالك راه هي اللي كنتي كديرها كل نهار. عليها انا درت لامبارفي. دوزيام، au début يعني في الاول j'avais peur de ce virus، يعني كنت خايف من هاد الفيروس car il est extrêmement dangereux، حيت هو خطير بزاف. et l'augmentation des cas contaminés، يعني الارتفاع ديال الحالات المعديه était indiscutable، يعني ما كتناقش، يعني كثيره بزاف. يعني هذه البديه كتعطي حتى هاد الجمل هادو في هاد لانتروداكسيون. ممكن تزيدو حتى لي سنتيمون. انت كتقول واحد النهار كنت خايف من هذا الشيء ولا ما كنتش عارف كيفاش تنظم، وشنو كتعطيني سنتيمون ديال مثلا الملل، القلق. هذيك لي سنتيمون عطيتكم ضروري خصكم تزيدوهم. اي جمله ديرها 2 3 زيد سنتيمون، 2 3 سنتيمون باش الانشاء ديالك يولي زوين. ثالثه اون طون كيليف، بما انني تلميذ. يعني هذه بديه غتبدا بها. اول حاجه تقول اون طون كيليف، يعني بما انني تلميذ. جافي فيكو، عشت لو كونفينمون يعني الحجر الصحي تال اون اكسبيريونس، يعني بحال واحد كوم اون اكسبيريونس ديفيسيل، عشتها يعني اكسبيريونس صعيبه. سورتو او ديبي، خصوصا في الاول. جو ريسونتي دو لا تريستيس، كنت كنحس بلا تريستيس اي تريستيس، لا تريستيس الحزن، اي دو لا بور الخوف. وكتبقى تقول اكوز دو على قبل هذا الشيء. ممكن تزاد البدايه ديال اي وحده عجباتك وتزيد منها شي شويه من الاخرى. لا ديرنيير à l'annonce de la nouvelle، يعني كيعلنوا هاد لا نوفيل الخبر هذا. جو me mis dans une colère terrible، يعني دخلت في واحد الحزن، كولير بلوتو القلق. dans une colère terrible، كولير واحد القلق terrible car ce virus était très dangereux. راه ممكن تاخذ المقدمه الاولى كاع اللي عجباتك وتزيد منها الكماله ديال الثانيه، تزيد جمله من الاولى والثانيه. تقدر تقادها الطريقه ديالك انت. مثلا عجباتك الكلمه الاخرى في الجمله الاخرى وباغي دير البديه الاولى، ممكن تهز من هنا وتهز من هنا وتهز من هنا وتولي بدايه كلها ديالك. هادوك الكماله اخرين عطيتها لكم. ولا تقدر تقول ديغون سيت بيريود، اللي ما باغيش يكتب بزاف ولا مثلا اللي باغي يحفظ عشوائيه، تختار الجمل اللي فيهم عشوائيه. ديغون سيت بيريود يعني خلال هاد الفتره. جو سويفي ان ريتم دو في، تبعت واحد الريتم ديال الحياه. ولا او ديبي جو مي ريسونتي دو لا فرستراسيون، يعني حسيت براسي
كتعطي كاع لي سونتيمون الاحباط، كتعطي الاكتئاب، اي سونتيمون الاول خايب. جيتي ديبريمي يعني اكتئبت، جو نو بوفي با سورتير، ما كنتش نقدر نخرج اكوز دو لانفيكسيون، يعني المنع اللي كانوا دايرين ما كيخلوناش نخرجوا. ممكن تعطي هاد البديه هادي ومن بعد تقول تبعت واحد النظام ديال الحياه وبديت كندير وندخل في الديفلوبمون داك الساعه. دونك دابا شنو غادي نديرو هنايا؟ عندنا بلوس، هاد البلوس هادي بما انك هاد لي زانتروداكسيون هادو اللي غتاخدوا شي وحده فيهم كدير دخول ديفلوبمون، غتاخد وحده من هادو، غتاخد وحده من هذيك لانتروداكسيون اللي عطيتك اللي الكاتبه بالكحل زائد وحده من هذه، عاد دخل ديفلوبمون. هذه شنو كتقول؟ كتقول ها الاجراءات اللي درت جوج نقاط وكتدخل، يعني كتمهد للديفلوبمون. مي كدير مي ولكن جو مو سوي اكوتومي بروغريسيفمون ا سيت نوفيل سيتوياسيون، يعني صافي تعودت على شويه بشويه بروغريسيفمون، يعني تعود شويه بشويه على هذه الوضعيه الجديده. اون ادوبطون بليزيور استراتيجي، يعني مشيت درت بزاف ديال لي استراتيجي وكتبدا تدخل ديفلوبمون. تقول لو ماتان وعاد نعطيكم دابا الديفلوبمون تشوفوا كي داير، وحنا مازال في الانتروداكسيون. تقدروا تختاروا الجمله الثانيه مي او بو دون سيمين، يعني خلال سيمانه، بمعنى انك داكشي اللي عاودتي في الانتروداكسيون وكنتي خايف وهاد لا ستريس ولا تريستيس وهاد الشيء، غتقول ولكن كي دازت سيمانه يعني راني تبعت اجراءات اخرين. جو ديسيدي دو مورغانيزي، قررت ننظم، يعني ننظم وقتي بور تروفي لا موتيفاسيون، باش نحفز راسي، باش ما نبقاش عايش بداك الملل زعما ديال جالسين في الدار. ولا جو بري دو نوفيل ميثود، خديت بزاف ديال نوفيل ميثود جديده دابرونتيساج ديال التعلم. بديتي كتقراي في الانترنت، عودتي راسك بزاف د الحاجات. جو فوزي ان بلانين ا لو سويفر، درت واحد البلان، يعني درت واحد البلان تبعتو ا لو سويفر، كدير دو بوين وكتدخل. دابا فاش ديفلوبمون وانا امتحان عندك كتكتبوا انتروداكسيون ديفلوبمون، مقدمه عرض، راه كتدخلنيش في الجمل. دونك هاد لي فراز اللي عندكم في الديفلوبمون مخلطين ما بين اللي كان ما بين الصيف، ما بين القرايه، ما بين شنو كنتي كدير، ما بين المعقول، ما بين التفريه. عطيتكم جميع انواع الناس اللي شنو ممكن كاع تكون كدير، وانت اختار داكشي اللي عجبك، اللي كنتي كديرو بصح ولا اللي عجبك. المهم اللي عجباتك خذها. عطيت الجمل الساهلين وعطيت الجمل الصعاب، الجمل القصار. المهم نتا يبان لك كلشي هنايا، راه مازال عندنا بزاف د الحاجات. زائد لي سونتيمون هذه اللي كاتبه انا بالحمر، بمعنى انكم ضروري خصكم تدخلوا السونتيمون. انا ما كتبتش، ولكن باش ما نطولش الفيديو الكتابه بزاف، لي سونتيمون راه عطيتها لكم في اخر فيديو. يعني اي حاجه كديرها تعطيني احساس، اذا كان شي حاجه زوينه تلعب الرياضه زيد على الاحساس ديالك ديال الفرح، كنتي مثلا فيك الملل زيد شي احساس. المهم اي جمله جوج ثلاثه دخل شي شويه ديال الاحساس. دونك انا الديفلوبمون بدا لا بروميير استراتيجي. انا قلت مثلا هذاك اللي كنت درت بزاف استراتيجي دو بوين. شنو تقول؟ اول استراتيجي درت ايتي اون ريلاسيون افيك لا جيستيون افيكاس دو طون. تقول مثلا اول حاجه درتها في حياتي في داك الوقت هي تدبير الوقت، لا جيستيون دو طون، يعني تدبير افيكاس نافع فعال. بارطاجي اونتر مي زيتود، يعني درت واحد البلان ديال الوقت بارطاجيتو، يعني قسمته ما بين لي زيتود القرايه ديالي ا ديستانس عن بعد، اي مي لوازير يعني الوازير ديالي شنو نلعب ندير. المهم يعني مازال جمل اخرين. Durant cette période, je focalisais toute mon attention sur les points positifs. يعني ركزت كاع على لي بوين بوزيتيف، النقط الايجابيه دو كونفينمون، يعني كاع داكشي اللي ممكن نخرج داك الايجابي اللي في الكونفينمون باش ما نحسش بالملل. عطيت تيتر ديكزامبل على سبيل المثال، مثلا شنو درت؟ لو رونفورسمون دي ليان، يعني مثلا قوه العلاقات ديالي مع لا فامي، بديت لما بديت كنعيط ليهم اي مي زامي. Chaque matin, je levais vers 8 heures, je prenais mon petit déjeuner. هذه مثلا في الاول اللي كيقرا، انا دابا نتوما التلاميذ كلكم كتقراو، ولكن قلت لكم عطيت جمل ما بين قرايه وما بين وقت ديال الصيف، يقدر ما يهضر لك على بصفه عامه، يعني قرايه وصيف وكل شيء. يعني لفات مثلا القرايه شنو غتكون كدير؟ غتقرا ما يمكنش، يعني عطيت كلشي جمل عندها علاقه بالقرايه وماشي القرايه. اي مو بريباري بور اتودي ا ديستانس، بديت كنبريباري باش ندير ا ديستانس. راه حنايا في النهار كنا كنقراو، ومن بعد ملي كتسالي القرايه مع الاساتذه ديالك يعني في الواتساب ولا اونلاين، راه تمشي دير حاجات اخرين. يعني انا كتبت داكشي ديال شنو كنتي كدير كقرايه وشنو كنتي كدير في النهار من غير القرايه. Donc, chaque matin, je me levais vers 8 heures, je prenais mon petit déjeuner, mon petit déjeuner, et me préparais pour étudier à distance. باش نقرا عن بعد. دونك هادو بالنسبه الاولين، تقدر تاخذ الاولى من هنا الثاني من هنا. مازال غادي نزيد لكم جمل اخرين وانتم اختاروا اللي يعجبكم.
je réglais le réveil يعني كنريغل الريفي à 7 heures du matin ولا جو فيزي مون لي. يعني رتبوا هادشي انا عطيتكم ما مرتبش، خذوهم ورتبوهم. يعني قول انا اول حاجه كنت كندير كان عطيت جمل هكا ما مرتباش، وخذ انت بطريقتك اللي عجباتك. نتوما ايش شدوا الجمله اللي عجباتكم كتبوها وترجموها وقول هذه اللي غنخدم بها، هذه اللي غنخدم بها. بقاو غادي معايا بحال هكا كتكتبوا باش تجيكم ساهله. جو فيزي مون لي يعني كنجمع الغطا ديالي ديال الناموسيه. جو بروني مون بتي ديجوني. هذه راه قلتها، ولكن هنايا شنو فيها زايده فيها اون ايكوتون لا ميوزيك. يعني كناخذ مون بتي ديجوني معاود جوج مرات تحيدوها. جو بروني مون ديجوني فطور وانا كنسمع الموسيقى مثلا. لو سوار جو باسي كيلكو كو دو فيل، يعني كنت كنصوني اما فامي امي زامي، يعني كنصوني عليهم كنهضروا. بوي جو كومونسي ا مانستالي دوفون مون اورديناتور. هادي ماشي تابعين الجمله راه ما مرتبينش. بوي يعني من بعد بديت يعني العسل قلتي كنفطر شويه تقدر تقول من بعد جو كومونسي ا مانستالي دوفون مون كنجلس في الاورديناتور بور سويفر مي كور اون لين، يعني باش نتبع الدروس ديالي اون لين. ولا مثلا درتي لو ماتان شنو كنت كندير اللي بدا بلو ماتان يعني عطيتو لي زانديكاتور دو طون بديتو بلو طون. دير فيغ ميدي يعني مع الزوال جو ماريتي بور مونجي كحبس باش ناكل اي جو ريبروني وكنولي نعاود مع الجوج. يعني كتعطي واحد لو بلان. لو سوار جو فوزي مي دوفوار، يعني في الليل كنت كندير الواجبات ديالي اللي عطاوكم شي اساتذه شي تمارين ولا شي حاجه. ولا لو سوار جو ريغاردي مي ريزو سوسيو اللي كان كيشاطي وكيلعب. ولا هادي في الصيف يعني ما كاين ما يدار مساليتي قرايه. جو فوزي تو سكي ايتي ديفيرتيسون، يعني كاع داكشي اللي مسلي وممكن يخرجني من الاكتئاب. جو مو لوفي ا ميدي، كاين اللي يقول كنت كنفيق حتى الوحده حتى الجوج. هذه ممكن في وقت القرايه وما كنتيش كتقرا، ولا في سنه القرايه والصيف تقول مثلا شنو ما كاين ما يدار كنفيق جو مو لوفي ا ميدي. وجو مو كوشي ترو طار كنعس معطل بزاف. مع لي سونتيمون ديالكم يعني اللي بغيتو في اي جمله درتوها تقدروا تدخلوا سونتيمون باش شويه القصه كتزيان. مازال عاوتاني نعطيكم جمل اخرين، مازال بزاف ديال شنو ممكن تكونوا كديروا. جو سورتي لو سوار دوفون نوتر جاردان، يعني كنت كنخرج قدام الجردان بو بروندر لير باش نشم شويه الهواء مي با لونطون، ولكن ماشي بزاف يعني قدام الجرده دغيا وكنت كنولي ندخل. جو فوزي دو سبور كنت كندير رياضه على ميزون. سولا ميدي هادشي كان كيساعدني ا ميو مو اورغانيزي ننظم مزيان يعني ننظم وقتي اي ا افوار لا موتيفاسيون كيحفزني كون جو مونويي ملي كان كيجيني الملل زعما كنلتجئ للرياضه باش نحيد الملل. جو فوزي 1 heure دو ميديتاسيون اي 30 minutes دو يوغا. دونك هادشي اكيد حتى واحد ما كان كيديرها ممكن تبدلوا هادشي ديروا البوكس ولا ديروا شي حاجه اللي بغيتو وما كاينش اللي كيدير اليوغا. المهم حنا بعدا ما كنديروهاش ما عندناش الثقافه ديالها. سولا مي فوزي دو بيان، يعني هادشي كيخليني مزيان يعني نسولاجي مزيان سولاجي مون كور، يعني كنسولاجي كنرخي الجسم ديالي. ابري لو سبور مثلا هادي اللي دخلتو في ابري لو سبور جالي على سال دو بان كنمشي لا سال دو بان دوش. جو بروني ان دوش نمشي للحمام باش كندوش. جو مو كوشي ا مينوي، هادشي راه ما مرتبطش مع بعضياتو بعد المره كيبان راه مرتبط وما مرتبطش. هادي تكون كتقول كنت كنشاطي وهادي وكنعس ا مينوي يعني مع 12 ولا كنعس معطل اللي بغيتو. جو باسي لو طون ا بروندر دي فوتون كنت كندوز وقتي في التصاور كنتصور. جو جوي او جو فيديو كنت كنلعب لي جو فيديو. جو جوي او كارت افيك مون فرير اي ما سور كنت كنلعب الكارطه. جافي تيلمون دو فوتو كان عندي بزاف ديال لي فوتو. جو موكيبي دو لي تري يعني كنت كنسوبريمي التصاور يعني ما عندي ما يدار في التليفون تليفوني عامر مثلا كنت يعني هادو كتعطيو بزاف لي زاكتيفيتي اللي كديرهم في النهار ولا على داك المده كلها يعني باش كتعمر وقتك كل نهار يعني يقولك عاود ليا باش كنتي كتعمر وقتك. جو فوزي دي سوان سور مون فيزاج كنت كنسوا الفيزاج ديالي يعني كندير لي ماسك الوجه هادو بالنسبه للبنات اي مي شوفو وشعري. جو نوتي دو نوفيل ماسك كنت كنقيد لي ماسك جداد ولا لي غوسيت الوصفات ديال الماكله اللي بان لكم. هو كاين هادشي ديال الدراري كاين شي ديال البنات. هادشي مخلط راه كنقول لكم وكنعاود هادشي راه تقدر تخدموه يعني في هاد المده كامله ديال كورونا. هادشي ماشي كله كديروه في نهار واحد تقدر تقسم هو على حسب شنو يتحط لك في السوجي. المهم انت تكون عندك جمل حافظهم وفاهمهم باش ما تبقاش مشكل. جو ليزي دي رومون كنت كنقرا لي رومون ولا لي زيستوار. بالنسبه لهذا الموضوع هذا راه ممكن ما يكونش على كورونا، راه يقدر يقول لك مثلا في الصيف
كيفاش كدوز الصيف يعني من غير انك سافرتي، كيفاش كتبقى في الدار، شنو هما لي زاكتيفيتي اللي كديرهم في الدار، شنو هو الروتين ديالك، هذاك الروتين اليومي ماشي الروتين اليومي اللي كتعرفوا على بالكم، روتين اليومي واحد اخر، الروتين اليومي ديال المعقول ديالكم نتوما يعني. روتين اليومي يعني هاد الكلمه ديال الروتين اليومي توسخت، اون فوا كنقولوا الروتين اليومي كيمشي بالنا بعيد. المهم الروتين اليومي بمعنى شنو لابيتود، شنو العادات اللي كنتي كدير انت وصافي يعني يوميا. ممكن تعطي هذا السوجي ما عنده حتى علاقه بكورونا، راه ينفعوكم هاد الجمل. J'appelais sur WhatsApp mes amis et ma famille, parce qu'on est WhatsApp, et je passais de bons moments avec eux. Je regardais des films. Dans l'après-midi, je faisais une petite sieste. يعني كنت كندير لا سيست يعني القيلوله كنت كنعس. Je faisais mes tâches ménagères. هذه بالنسبه للبنات كيلبسوا يصبنوا ويغسلوا المواعن المهم. chaque jour je lavais la vaisselle يعني كنغسل المواعن. je nettoyais la cuisine. هذه بالنسبه للبنات اللي تقهروا مساكن في كورونا بتماره كانوا قاريو مع المواعن والكوزينه. البحر امامكم والعدو وراءكم. quand je voulais faire quelques achats مثلا اللي كيخرج يتسخر يقول ملي كنت كنبغي نخرج ندير نتقدى زعما للدار كان هو المسؤول. جو بري مون اتيستاسيون دو ديبلاسمون، هذيك الورقه اللي كانوا عاطينا ديال كديبلاسا اللي كتخرج بها ورقه ديال التنقل. جو بروفيتي دي سولي كنت كنغتنم شويه من الشمس انك خارج. جيسايي دو شونجي ان بو مون هيومور، كنت كنحاول نبدل شويه الهيومور يعني الكانه ديالي. تقدر تقول هذه جمله كتبتها يعني مازال ما عرفناش شنو كنت كدير، تقدر تقول كنت كنرسم، كنت كنغني اللي كيتعجبو، المهم ماشي هوايه اخرى ديالك تكتبها. جو سويفي ان ريجيم، كنت كنتبع واحد الريجيم. اي جو بروني سوين دو ما سونتي، نتبع ريجيم اليمونتير يعني الماكله وكناخذ رد البال للصحه ديالي. لافين واخيرا النهايه يعني هاد الجمل هادو قلت لكم تجمعوهم بطريقتكم. انا غادا نعطيكم واحد ليكزامبل نجمعو بطريقتي انا بشنو كنت كندير انا، ولكن نتوما كل واحد يكتب شنو كان كيدير هو. كنش كلكم غديروا بحالي ولا انا نكتب شي حاجه وبالنسبه اللي عايب نجي نقول مثلا نعطيكم هاد السوجي وانت عاد تمشي تنقل وما فاهمش، هادي عاد نقول وما فاهمش ولا حافظ وما فاهمش. انا ندير كنت كندير السوان ديال الفيزاج ديالي وكنت كندير لي ماسك. مثلا انت دري وشديتي من عندي السوجي كامل وعاد نقلو صافي، وهداك المصحح يجلس يصحح لك الامتحان يلقاك انت غير ناقل وخا عطيتكم جمل مبغيتيش تجمعهم عاد تمشي تنقل، غتمشي غتنقل السوجي ديالي انا وتهزو واخا ما فهمتيش كاع شنو فيه. وقول لهم كنت كنشطح وكنت كندير الزومبا وكنت وراه البنات حاجتهم ماشي حاجه الدراري. ايوا انت تقول للمصحح كنت كنشطح شويه لقاك قلتي كندير لي ماسك وشويه غادي تقول كنت كنغني وشويه كنت كنطيب، يقول هذا الدري هذا ما ماشي حتى ليه. اذا حاولوا تفهموني وخذوا الجمل ديالكم خاصه بكم وداكشي اللي نعطيه انا اكزامبل راه نعطيه ديال البنات، ممكن ندير شي حاجه خاصه بالبنات. اذا الدراري انا عطيت شي حاجه يعني قلت ربما تكون شي حاجه خاصه بالبنات بحال مثلا نقول كنغسل المواعن ولا كنمشط شعري كندير لي ماسك. يعني الدري ما يمكنش تقول كندير هادشي، يعني خذ جمل اللي يناسبوك يعني ما تنقلوش من هادشي كيف ما هو. دونك النهايه كتاخذ شي كتبغي تسالي الموضوع ديالك كتقول اونفان نو زافيون فيكي عشنا بلوز او موان ديكسبيريونس يعني شنا بزاف التجارب دو كونفينمون سيت اني جيسبر كو سولا فو ريستورا. هادشي انا كنتمنى هادشي ما يبقاش سولا ولا تسالي جمله دغيا تجمع طوي بها بلا ما تكتب بزاف. مثلا فوالا سي ما روتين بوندون لو كونفينمون صافي وكتسالي جيسبر كو نوتر بايي سو بريبار. كنتمنى يعني كتعطي واحد الكلمه في الاخر مثلا كتقول كنتمنى ان الدوله ديالنا سو بريبار او ديكونفينمون يعني ان صافي ما يبقاش هذا الحجر الصحي وصافي كلشي يحترم هاد الاجراءات ونتهناو من هاد كورونا بليطو بوسيبل يعني ما امكن يعني في الوقت القريب ان شاء الله هادشي كامل ما يبقاش ملي كتسالي. دونك دابا صافي سالي السوجي الاول ندوز للسوجي الثاني نقول يعني نشرحوا شنو فيه كاقتراح وفي الاخر غادي نعطيكم البرودكسيون اللي غنخدمها انايا ديال السوجي الاول. غنجمع ديك الجمل بطريقتي انا مقدمه وعرض وخاتمه، ولكن نعطيكم بعد السوجي الثاني حتى الاخر ونعطيكم دونك السوجي الثاني كيفاش ممكن يحطوه. يقدر يعطيكم مثلا غير كيفاش الاجراءات اللي كنتي كديرها باش تحمي راسك ولا اللي مازال انت كديرها دابا باش تحمي راسك. يعني كيف هادشي اللي شفتو دابا هذه ناس سكرينيتا انا ديجا كنت فايته خادمه هذه فيديو هاد السوجي الثاني كنت خادماه
السوجي الاول يلاه خدمته دابا، ولكن الثاني كدايره شحال هادي ديال كيفاش تحمي راسك من كورونا. ممكن يدخلوه مثلا ويعطيو لكم بجوج، يعني في السؤال يقول لك شنو كنتي كدير و لي زاكتيفيتي وشنو كنتي كدير عاوتاني باش تحمي راسك. المهم هذا السوجي هذا زعما لي بون براتيك ا ريسبكتي، شنو هما الحاجات اللي العادات اللي كان خصنا نديروهم ونحترموهم. دونك انا غير سكرينيتو يعني باش ما نكتبش بزاف، سكرينيتو من الفيديو اللي درت. هنايا درت يعني ميساجات كانوا موجهين للناس بصفه عامه. الا كنتو نتوما محتاجين هاد الجمل عتبدلوا، عتولي دير جو. مثلا كنهضر مع الناس كنقول بورتي يعني ديروا، عاد تقول كنت جو بورتي دي بافيت. هادشي كله يتحول للفرب يولي لكم نتوما جو. وانا ديجا انايا شارحاها بالعربيه. هاد لافيفو وانا كنهضر مع الناس يعني كنقول غسل يديك ودير الاجراءات ترجعهم لراسك، يعني تقول جو مو. يعني هنا كلشي غدير جو مو لاف تري ريغوليرمون لي مان ولا مي مان يدي. ريستي او موان 1 متر دي زوتر، يعني تهضر على راسك عاوتاني تقول كنت كنبقى بعيدا صافي غدير غير جو هنا ريستي انا كنضرب فو نتا تحولها للضمير جو. هاد الجمل هادو خلي كتبوهم وخليهم عندكم، يعني شي 3 ولا 4 وكاع 6 كاع احتياط من السوجي الثاني. والسوجي الاول غادي تجمعوه كامل وتكتبوه وتخليوه عندكم وتحفظوه مزيان، والثاني ديروا منه جمل وتحفظوهم احتياط. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا راه بالعربيه انا شارحاهم، كنت شارحاهم من الفيديو. انا ما كنتش دايره على شكل سوجي، غير هكا جمل. saluer sans serrer la main et éviter les embrasser، انك تسلم بلا ما دير تحيه بين المصافحه وعدم تقبيلهم، يعني ما تبقاش تسلم على التلاميذ باش تحمي راسك. ne pas partager ses affaires، يعني تهضر على راسك تقول ما كنتش كنبارطاجي لي زافير، يعني الماكله ديالي سون غوتي. هادو بالنسبه اللي كانوا في بريمير في الابتدائي. bien installé son masque، غدير مون ماسك. et ne plus لو هاديك كرابي راهي مكتوبه خاطئه. utiliser des mouchoirs à usage unique، يعني تستعمل المشوار à usage unique يعني اللي تستعملو كترمي، ماشي بحال شي منديل كيبقى عندك ويبقى عندك حتى كيتوسخ. واحد هكا كلينيكس، يعني كلينكس مزيان. دونك ne pas se tenir la main، هادشي كامل تاخدو منهم اللي عجباتكم، واحد 4 ولا 6 تحفظوهم وتخليهم في احتياط. وعاد السوجي الاول انا غادي نخليه لكم، بغيت نعطيكم بزاف المعلومات، يعني فيديو واحد نديروا فيه معلومات بزاف، بما انكم ديما كتبغيو نجمع لكم الدروس كاملين باش تراجعوا في مره واحده. دابا قلت ما نفرقوش، نعطي لكم كامل في فيديو واحد وانتم. بالنسبه لهادو عطيتكم كلمات traduction des mots clés en arabe. هنا الا بغيتو احتاجيتو شي كلمات عندها علاقه بكورونا ها هما مكتوبين بالعربيه والترجمه ديالهم بالفرنسي، يعني بلا ما نطول الفيديو ونبقى نشرح كل كلمه بوحدها. ها هي تحبسوا ديروا بوز وقراو هاد الورقه هادي مزيان، واللي عجبتكم خذوها. دونك هذا الجزء الاول ديال هاد لي مو كلي اون arabe، يعني المصطلحات اللي عندها علاقه بكورونا. هذا الجزء الثاني كلمات اخرين الى احتاجيتوهم. المهم نتوما بما انكم فكرتوا في هذا الموضوع ديال كورونا خصكم تمشيو عندكم احتياطات، يعني حافظ شويه من كل حاجه. وغدا نحط لكم الفيديو دابا اليوم ديال الجهات كاملين، بالامتحانات كاملين اللي كيتحطوا في كل جهه. غادي نحط لي سوجي اللي كيتحطوا في كل جهه، وانتم غادي تشوفوا المواضيع كيفاش كيتحطوا وغتاخذوا فكره عليهم وغتشوفوا واش بوليسيير واش رياليست، كل واحد والجهه ديالو غيشوفوا. دونك هادو هما المصطلحات. دابا غادا نعطيكم السوجي اللي انا خدمته، الطريقه كيفاش خدمت هذا الموضوع هذا. وكما قلت لكم عافاك حاولوا تخدموه بوحدكم، حتى اللي بغى يصيفطوا لي في لي كومونتير راني كنشوفهم. راه كاين اللي كيكون عنده اخطاء، راه كنقول عندكم بعض الاخطاء، ولا كان مزيان راه مزيان. دونك نعطيكم الاقتراح ديالي. Durant cette période, j'avais énormément de mal à m'organiser. Au début, j'avais peur de ce virus car il était extrêmement dangereux. Mais je me suis accoutumée progressivement à cette nouvelle situation en adaptant plusieurs stratégies.
يعني هذا غير البدايه ليكزامبل اللي عطيتكم، ولكن ما خديتش من جمله واحده، يعني بقيت كناخذ شويه من هنا ومن هنا من ليكزامبل اون ادابطون بليزيور استراتيجي، ودخلت لي استراتيجي دابا ديفلوبمون. لا بروميير استراتيجي était en relation avec la gestion efficace du temps. يعني اول حاجه درتها كنت كندير تدبير ديال الوقت يعني efficace partagé entre mes études à distance et mes loisirs. Chaque matin je me levais vers 8 heures. je prenais انا راه حاولت انني نكتب كنلقى في لي كومونتير او كتبي لنا هذاك الشيء عشوائي علاش كتكتبي بزاف. راه انا ما كنعطيكمش اكزامبل واجد، انا راه ما كنبغي نكتب شويه وما كنلقى راسي في الاخر كتبت بزاف، ما كنعرفش نكتب شويه. وهادشي راه ما كتبتش كاع داك الجمل اللي عطيتكم، درت الصباح شنو كنديروا في العشيه وفي هذه، وانتم تكتبوا اللي بغيتو. دونك هنا بديت بالطريقه هذه باش تجي سهله. chaque matin je me levais vers 8 heures. je prenais mon petit déjeuner كنفطر et m'installais devant mon ordinateur pour suivre mes cours en ligne. vers midi مع الزوال je m'arrêtais pour manger et je reprenais وكنولي نعاود يعني كنعاود نقرا vers. دونك هنايا نتوما بالنسبه للوقت ماشي ضروري ديروا نفس الوقت اللي انا دايراه، الوقت اللي كنتو كتقراو فيه وصافي. après je faisais une petite sieste، من بعد كنت كنعس. le soir je faisais du sport à la maison. après le sport j'allais à la salle de bain pour prendre une douche et je me couchais à minuit. voilà c'était ma routine pendant le confinement. دونك انا هادشي راه غير ما كتبت حتى حاجه وما درتش الاحساس لي سنتيمو وما قلتش شنو كنت كندير ولا كنقرا ولا كنشاطي، ما كتبتش غير باش ما نطولش. يعني اللي بغى اكزامبل بحال هكا واجد ولا ياخذ عليه، والاخرين تكتبوا وتصيفطوا لي وتخليو لي في لي كومونتير وانا راه اكيد غادي نقراهم.